يا ولد، بس خشت من ابو جنة بس. هذا ايش بيه؟ هذا غير شيء غير الاصابع. صالح للاطفال وللكبار وفي ثمان اطعام في سورنتو مو؟ إيه. تطلع لك اسم ابو جنة تربح سورنتو. إيه. يطلع لك اسم جنة تربح 17 يورو. وذني ما اريد وذني كمل انت.